من وين اجيب لك؟ وانت داري ما بش معي. قوم اقلع. قلت لي اختباء تكذب علي يا وسخ. خلاص يا أستاذ، أنا اليوم بطلت الدراسة. خلاص يابا، أنا بسوي الذي تشتهي. أنا قررت أبطل الدراسة. الكلام لك ولكل المدرسين. أي طالب يغيب يومين وأكثر أشتي اسمه يكون على مكتبي. لا السلام عليكم يابا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يابا أطلبك طلب لا تردني. اطلب يا ولدي، ايش تحتاج؟ يابا أشتي منك 10,000 بس. ليش؟ ايش تفعل بها؟ أشتيها بس باقي الكتب. ها مسك. الله يحفظك يابا. بس أنا برضه محتاج فلوس علشان أشيل باقي الدفاتر حقي. بس لو كلمت بيه مستحيل يرضى، يعطيني زي ما أعطى أحمد أخي، لكن بجرب حظي. وانا يابا كمان محتاج فلوس. ليش؟ ايش تشتري بالفلوس؟ عشان اشتري باقي الدفاتر. والله يا برني قد لي شهر كامل بدون دفاتر، مستحيل اكلمه، بس ده الحين خلاص ما عاد اقدر. من وين اجيب لك؟ وانت داري ما بش معي. قوم اقلع من قدامي. حاضر يابا. اسمعني، ولا اسمعك تقول لي تشتري حاجة ما تلوم الا نفسك. قوم اقلع من قدامي. تمام يابا. الله يرحمك يا امي، لو كنت عايشة ما كان بيعاملني هكذا. مالكم صلوا على النبي، أشبتهم مالكم ضابحين. ها سيروا خزنوها. هيا من الله كزلط اليوم. أيوة صدق من الله كزلط. ما بالله أنا فعلت خطة على دي، قلت لا يا بنتي حق الكتب وحق الأقلام، وأنا جيت اديت الزلط لكم. شو صدق؟ حرام انك خطيب. والله انك كف ورجال ونعم بك. هيا قمنا السوق نسينا نخزن. السوق هيا فكر معه. هيا اجال تسوي. والله يا بابا بلا جالس بين ذاك. ممنوع من اليوم تدرس، مفهوم؟ ليش يابا؟ صلى على النبي. قلت لك ممنوع وخلاص، فاهم؟ تمام يابا تمام. يلا يلا سافر يا مار. الله معك. ها هذا ثمنك. أشوف على الفلوس كم تأخر هذا. والله يسلى عندك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك الله يا أستاذ صالح. الله يحييك ويبقيك. بس قل لي يا ولدي، ليش واقف هذا ما تروح البيت؟ أنت دايما معك اختبار غدوات والجو برد عليك. خلاص يا أستاذ، أنا اليوم بطلت الدراسة. كيف بطلت؟ ليش يا ثامر؟ ايش حصل؟ كلمني. والله يا أستاذ ما حصل شيء، أبلابي منعني من الدراسة، قال ممنوع أدرس، هكذا بدون أي سبب. حسبنا الله ونعم الوكيل. طيب واخوك عادوا بيدرس ولا ماشي؟ أيوة يا أستاذ، أخي أحمد عادل بيدرس مدرسة أهلية، آخر الداري أنا وين بيدرس مدرسة حكومة. حسبي الله ونعم الوكيل. يا ولدي لا تزعل ولا تشيل هم. تعال غدوة المدرسة بدون ما يدرس. كيف يا أستاذ بدون ما يدري؟ لو يسألني. قل له يا ده أنا قررت أشتغل. اتصرف قدامه. اخرج كأنك صرت تشتغل وخلاص. طيب يا أستاذ، والرسوم والكتب والمواصلات والدفاتر يا أستاذ عندنا. خلاص يا ولدي، الفلوس خلاها علي، أنا بحاول أدبر لك مبلغ. أهم شيء أنت لا تبطل تعليمك، لا تبطل تعليمك يا ولد. الله يحفظك يا أستاذ العزيز، والله ما أنسى لك هذا المعروف طول حياتي. خلاص يابا، أنا بسوي الذي تشتهي. أنا قررت أبطل الدراسة. ايوه هذا الكلام الصح. وقررت كمان أشتغل من بكرة. وهذا الخبر ادي كنت اشتي اقول لك من اول. وقل لي فين عاد تشتغل؟ مبلغ واحد من أصحابي قال عيشكرني عند أبوه. يابا أشتي فلوس،
ضروري اشتري لي ملازم. ابشر من عيوني الثنتين، اهم شيء اشيك تجي من الاوائل. مسك. تسلم يا احلى عبد في العالم. السلام عليكم يا أمي. وعليكم السلام ورحمة الله. حياك الله يا أستاذ زبير، تفضل. ما بالله أنا جيت لعندك يا مدير، أحسن أكلمك في موضوع ضروري. تفضل يا أستاذ زبير، اتكلم. أحمد بن الحاج عمار قد له فترات طويلة ما عاد بيجي المدرسة. وليش ما كلمتني من أول شيء؟ والله يا مدير شوف، التقصير هو مني صراحة. انشغلت زيادة وما ركزت إنه غايب. الله المستعان عليك بس يا أستاذ زبير. حقك عليا يا مدير، سامحني هذا المرة، إن شاء الله ما تتكرر أبدا. دام والأمر وصل له هذا الحد لازم أكلم أبوه ذا الحين. هذا المدير خير ان شاء الله. ايش كذبه؟ السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أبو أحمد؟ بخير بخير الحمد لله. ما بالله أشياء أكلمك بخصوص ولدك أحمد. خير ايش كذبه؟ أحمد ولدك له فترة طويلة ما عبد يحضر المدرسة. ليش؟ في شيء؟ ايش؟ ما بيحضر شيء؟ أيوة ما بيحضرش. أنا حبيت أبلغك وأنت أخبرت. الله يجزيك خير يا مدير، ما قصرت. ما عليك الا تصرف معها اليوم. الله يحفظك، هذا واجبك. يلا في أمان الله. الله معك. الكلام لك ولكل المدرسين. أي طالب يغيب يومين وأكثر أشتي اسمه يكون على مكتبي، لازم ضروري. عيال الناس أمانة في أعناقنا، لو أهملنا اليوم بكرة نندم وما ينفع الندم. الواحد يشتغل بذمة وضمير. إلا صدقت يا مدير، من اليوم نتابع الغياب إن شاء الله أول بأول عشان يعرفوا أولياء الأمور اللي بيصيروا عيالهم. سابر، هذا الكلام الصح. يلا قم شوف حصصك. الله يعينك. الحين قل لي عاد اخوك بيدرس او ماشي؟ ابي دلال عديد من حين ماتت امه ابي بيكرهها. اتخزنوا سكتة، خلونا كيف. انتوا والجنان حقكم من ذا الحين. كيف لقيت اليوم احسن من امس صح؟ حق امس شمات، اليوم قوة القوة. الحين انت داري يا احمد، ضروري انك تدبر خطوة حق الجيت. ايوه ساعة كل مرة لا تقلقوا من شيء. انما ابو كذايا الا مسكين بيصدق بسرعة. ايوه كانت تشتي. هيا مشينا، هذا الوقت متأخر. خاطركم. تجلى أو سافر لزامه. اهلا بولدي اهلا. الله يحييك يا ابا. هيا وينك لا العي؟ مالك تاخرت اليوم؟ لا كنت يا ابا، كنت اذاكر مع الشباب قدوة معي اختباء. قلت لي اختباء، تكذب علي يا وسخ. اتصل لي المدير وكلمني بكل شيء انك قد لك فترة طويلة ما عم تحضرش المدرسة. يا خسارة تربيتي فيك، ربيتك احسن تربية وخليت اخوك يهتان بين الشوارع وانت خليتك معزز مكرم، واخر شيء جازني هكذا. ما صلحش اني اكون اب ولا اكون اعدل بينكم الاثنين. هذا اخر دلعي لك، انا استاهل. حين خليت اخوك يتبطل الدراسة ودرستك انت في احسن مدرسة وفي احسن شيء. لا يابا انا ما بطلت الدراسة. ها؟ مش انت قلت انك بتشتغل؟ كذبت عليك يابا، وانا كنت ادرس بدون علمك. والفلوس هذه كنت تجيبها لي من الشغل من؟ الفلوس كان يدي لي هي الاستاذ صالح، هو الذي وقف معي. سامحني يا ولدي، والله اني قسيت عليك وظلمتك. الله يسامحك يابا. ايوه قسيت علي، كنت اشوفك تلبي كل طلبات اخي وكنت احس انك تحبه اكثر مني. انا غلطان يا ولدي سامحني. انا كنت احب الدراسة وسويت كل شيء علشان اكمل تعليمي، وحتى كذبت عليك والحمد لله طلعت الاول على الجمهورية. ها؟ طلعت الاول على الجمهورية؟ ايوه يابا كملت تعليمي وان شاء الله بكمل تعليمي للاخير. وانا من اليوم رايح شوقف جنبك للاخر يا ولدي.
الله يسامحك يابا، أهم شي إنك راضي عني. اهم شيء انك سامحني يا ولدي.